3,9 معناها قريبه لل 4 امبير هاويني، معناها مش ياكل l'ampérage جمله. معناها هذيك consommation تاع كعبه 12,000 اللي هي توا هذيك كعبه 18,000. شوف 18. Climatiseur en panne, normalement compresseur en panne. نحنا ال compresseur المضروب، توا جبنا compresseur جديد نتاعنا. بعد ما بدلنا ال compresseur جديد ركبنا البومب باش نعملو ال vide. تلاحظوا هنا عملية tirage و vide اللي فرغنا ال circuit من الهواء. باين ننتقلوا لمرحلة ال charge تو، charge gaz R 410 A 2 كيلو 100 غرام بليكو 410 باش نشحن ال climatiseur هذا بثلاثة عبوات في 350 غرام éco 410. كملنا عملية ال charge gaz بال éco 410. كان R 410 A بدلناه éco 410، معناها 2 كيلو 100 يعوضهم كيلو éco 410. تو باش نقارنوا بيناتهم l'ampérage شي واضحة، 9,4 امبير، 3,9 معناها قريبة لل 4 امبير هاويني، معناها مش ياكل l'ampérage جملة. هذه consommation تاع كعبة 12,000 اللي هي توا هذيك كعبة 18. هنا عندنا ال pression تاعنا كيف كيف في 5,5، معناها حتى pression ماشي قوية. ال température de fréon في 5 degrés. باش نشوفو ال climatiseur نتاعنا قداش يعطي température كيما نشوفو.